السلام عليكم. الا كنتو باغي تكملوا هذا الفيديو هذا خليكم حتى الليل وعاد تشاهدوا. هذا الفيديو هذا غادي يكون ان شاء الله نعاود لكم واحد القصه ديال واحد المشروع اللي هو مشروع ديال لافاش. القصه كيفاش بدا هذا المشروع هذا، ونعطيكم جميع المعلومات على هذا المشروع وغادي تستافدوا في هذا المقطع هذا ان شاء الله. نخليكم معنا وغادي نمشيو دقه دقه. المهم اول نقطه غادي نستمعوا للقصه ديال هذا المشروع ديال لافاش، كيفاش بدا كيفاش بان. خليكم معنا ان شاء الله وغادي تتعرفوا على جميع النقاط ديال هذا المشروع هذا. ولا كنتي ناوي ديروا ان شاء الله غديروا معنا في الفيديو. غير النقطه المهمه اللي غنقول لكم، الا كنتو كتشاهدوا الصباح بلا ما تشوفوا هذا الفيديو هذا خليكم حتى الليل ان شاء الله وتبعوا معنا هذه القصه كيفاش بان هذا المشروع ونعطيكم جميع المعطيات والاساسيات. خليكم معنا. واحنا رجعنا لكم اخوتي. هذا المقطع اللي فات درتو على واحد المتابعه قالت لي غير الخلفيه، وانا درت هذه الخلفيه المظلمه والمتشائمه اللي ما غيتبعها ما يشوف حتى شي واحد. المهم خليكم معنا ان شاء الله وغادي نبداو بهذا المشروع هذا وغادي نقول لكم الاسرار ديال هذا المشروع والخبايا ديالو، اسرار ديال الغش ديال اصحاب العمال، وكيفاش لا بغيتي تبدا هذا المشروع ديال غسل السيارات كلشي غتعرفوا التكاليف والارباح والنصائح باش يمكن له يطور لك هذا المشروع. كلشي ان شاء الله باذن الله غتعرفوا في هذا الفيديو. وهذا الكلام اللي كنقول لكم انايا راه كيكون عباره عن بحال كنوصل لكم ما قالوا اصحاب المشاريع. بحال المشاريع كيقولوا لكم هادو، انا كنمشي نسولهم كنجي كنقول لكم اشنو كاين، هادشي اللي كاين في المضمون. وباقي ان شاء الله غنبقى نخرجوا حتى للشارع ونبقى نشوفوا الشارع شنو المشاريع ممشيين فيه شنو ما ممشيينش فيه. خليني ان شاء الله غير نكبروا شويه هذه القناه هذه وان شاء الله انا معاكم في هذه المشاريع هادو. واي واحد عنده شي استفسار في اي مشروع انا نمشي نسول له، واخا شي مشروع انا ما عرفوش وعطاني الاستفسار ديالو انا نمشي نسول ليه، ما كاين حتى شي مشكل. حنا ملي كنتحركوا في الزنقه وفي الشارع نسولوا لكم ما كاينش حتى شي مشكل. خليكم معنا ان شاء الله وغادي نبداو هذا المشروع هذا ديال غسيل السيارات وغنعرفوا عليه كلشي. اول نقطه اخوتي غنتكلموا عليها وهي المساحه والموقع ديال هذا المشروع هذا. هذا الفيديو اللي غنبقى ندير لكم ما نبقاش ندير فيه المونتاج بزاف، علاش نبقى نعطيكم هذاك الشيء اللي عندي اللي سمعتو غنبقى نقولوا لكم. اول حاجه غنتكلموا دابا على الموقع والمساحه. الموقع اللي خاصك والمساحه. المساحه اقل مساحه عندك 30 متر، بين 30 متر حتى 40 متر حتى 50 متر. كل ما كان اكثر من 30 متر كل ما كيكون المشروع غادي في تطور غادي مزيان. والموقع شنو داك غسل السياره؟ شنو السيارات حيت كنحتاجوا السيارات. اذا خاصنا شي شارع رئيسي كيكون بزاف فيه مرور ديال السيارات، ولا طريق السياره، ولا المهم شي حاجه اللي كتكون فيها السيارات كثيره كثره كاين فيها المرور ذهاب والاياب ديال السيارات. هذا هو الموقع اللي خاصنا نختاروا بدقه وعنايه. المهم نتوما الخدمه ديالكم خاصكم تعرفوا تختاروا الموقع الاستراتيجي لتحرك السيارات باش يمكن له هذا المشروع هذا يدير عليكم الارباح. المهم هذه النقطه الاولى. والنقطه الثانيه اخوتي اللي غنتكلموا عليها هي عدد العمال. راه ماشي غير اجي وجيب عامل يخدم لك، راه ما يمكنش هذا. كاين العامل العادي اللي غيبقى ينظف لك السياره من الداخل، ولكن انت خاصك عامل متخصص فين؟ من ازاله المحرك ديال السياره او يزيلو ويقوم بالغسل ديالو للداخل. خاصك شي مع عاملين يكونوا محترفين ومتخصصين في ميكانيك السيارات، عاد من بعدها غسل السيارات. المهم خاصك عامل متخصص في ميكانيك السيارات، وعامل متخصص في الكابلاج ديال السيارات تقوم بالتنظيف ديال الكابلات وداك الشيء، وعامل عادي وانت صاحب المشروع. اذا 3 عمال وصاحب المشروع، هادو هما العمال اللي خاصينك. وخليكم في النقطه الثالثه ان شاء الله. النقطه الثالثه اخوتي اللي خاصكم وهو الترخيص باش تبدا هذا المشروع هذا. كما قلت لكم هاد المشاريع التجاريه ولا المشاريع الانتاجيه خاصكم 3 ديال الوثائق. الوثيقه الاولى هي فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال، الوثيقه الثانيه هي عقد الايجار، والوثيقه الثالثه هي البلان ديال المحل. هادشي اللي خاص في اي مشروع تجاري ولا مشروع انتاجي، هادشي اللي خاص. الا واحد المشاريع تجاريه اخرى راه كنقول لكم شي وثائق حنا كنزايدو. المهم مشروع ديال غسيل السيارات هادو هما 3 الوثائق اللي خاصكم. والنقطه الرابعه اخوتي هي بالنسبه للماتيريال، هي الادوات اللازمه باش تبدا هذا المشروع هذا. عندك واحد جوج نقاط في هاد الادوات هذا. اما كتدخل على المكانه ديال 380 فولت اللي كتخرج لك 200 لتر، ولا كتدخلوا على بير في وسط المحل ديالكم. الا كان عندكم بير كنتو في شي مساحه ديال مساحه زراعيه وكنتو دايرين المحل تما يمكن لكم ديروا بير. ولا كنتو مساحه سكنيه ديال العمارات وداك الشيء خاصكم ديروا المكانه ديال 380 فولت كتخرج لكم 200، كل فولت يخرج لكم 200 لتر. هذه وكدير الثمن ديالها 7500 درهم.
المهم حتى التكاليف غنتكلموا على هاد المكانات شحال كدير، والبير الا بغيتي دير شحال غيطيح عليك. المهم نخليكم في هادشي ديال 380 فولت، غتخرج لكم 200 لتر. وخاصكم واحد الانسبيراتور ديال 2 مواطر تيدير تساوي 3500 درهم. ثالث حاجه خوتي هي البومبا ديال الماء ديال ايطاليا، علاش كاينه ديال المانيا وديال ايطاليا. ديال ايطاليا هي احسن حاجه. البومبا ديال الماء الثمن ديالها بين 10000 درهم حتى 12000 درهم. المهم دابا غنتكلموا خوتي على راس المال، وشحال غادي تكتسبوا من هذا المشروع هذا. وغنعطيكم في الاخر واحد النقاط، واحد النصائح اساسيه يمكن له يكون، يمكن لاي صاحب مشروع داير هذا المشروع هذا، واللي يكون شي بغى يلاه يبدا. المهم هاد النصائح اساسيه لاي واحد بغى يدخل هذا المشروع. غنخليكم في الاخر ان شاء الله، وغنعطيكم هاد النصائح هادو اللي تتشريو، خاصكم تشريو بفلوس. شي النصائح اللي كتشريو بالفلوس غنعطيها لكم ان شاء الله باذن الله، علاش اصحاب المحلات هما اللي قالوهم ليا، وغنقول لكم هاد النصائح هادو. المهم خليكم دابا معنا في الارباح وراس المال. نقطه خامسه خوتي وهي راس المال. راس المال في هاد الماتيريال هادو من الاحسن تاخذهم قدام. الشيء اللي خديتيهم قدام غيطيحوا عليك رخاص. المهم حنا غنقولوا الثمن ديالهم جداد. اول حاجه البومبا ديال الماء ديال ايطاليا كدير 10000 درهم حتى 12000 درهم. حنا غنديروا غير 10000 درهم. وهذاك ديال 380 فولت كيدير 7000 درهم. المهم هي مليون و140 الف ريال. وكنديروا انسبيراتور ديال 2 مواطر كدير 3500 درهم. وكلشي الماتيريال غادي يطيح لك بجوج المليون. جوج المليون هو الماتيريال. والكرا غادي يكون بين 2000 درهم، ولا كان المحل ديالك هادشي راه يكون مزيان. المهم نقول كلشي في هذا المشروع هذا غادي يعطي عليك ب 3 المليون ديال السنتي. الارباح اخوتي راه ارباح، كلشي ارباح. راه ما كتخسر حتى شي حاجه. غير شتي ما كتشري الماتيريال ما كتخسر عليه حتى شي حاجه. كتخسر عليه غير الاصلاحات الا خسر ولا شي حاجه. وقليل فين كيخسر بحال البومبا ديال الماء، قليل فين كتخسر. المهم هذاك الشيء ما عندكش خسائر بزاف. من غير الماء الا كنتي داير بيع تكون رابح فوق السطر، تكون رابح بزاف ديال الاموال. في كل طوموبيل تقريبا غتكون بين 50 درهم حتى 200 درهم ديال الغسيل ديالها. تبارك الله فيها. شوف الارباح فيها الخير والبركه الحمد لله. المهم اللي بغى يتوكل على هذا المشروع غير يبدا ان شاء الله باذن الله. واي نقطه ما كنتوش فاهمينها حطوها لنا في التعليقات وغنجاوبكم عليها ان شاء الله. ودابا غنعطيكم واحد النصائح اللي تشراو بالذهب غنحطوهم لكم دابا. المهم غير خليكم وركزوا معايا مزيان. واخا اصحاب المحل اللي كنتو دايرينهم ولا باغيين يلاه تنشئوهم، غير حلوا معايا دماغكم ان شاء الله باذن الله، وتعرفوا واحد النصائح ذهبيه نسميوها نصائح. اول نصيحه ذهبيه اخوتي اللي غنعطيكم هو ان هذاك الماء اللي غتقوم به بغسل السيارات ما كيضيعش. يمكن هذاك الماء اللي غسلتي به اول مره تغسل به 4 المرات متتابعه. شنو خاصك دير؟ خاصك تشد واحد الفلتر كتحطو في البومبا ديال الماء، هو اللي يمكن له تيفلتر لك الماء النقي مع الماء الموسخ. المهم تيحيد لك الاوساخ، ويمكن لك تعاود من جديد، تعاود تغسل الطوموبيلات به من جديد. وهاد البومبا ديال البريسيون ديالها ما كتاخذش بزاف ديال الفولتات، فهمتي؟ ماشي مجهده بزاف. المهم هذه نقطه بزاف اللي ما كيعرفوهاش، ولكن ها الصوم. المهم الا كنت بغيت تصايب هذا الفلتر هذا كتمشيو غير عند داك اللي شي عنده البومبا، كتقولوا له عطينا شي معلم مخصص في هذا الشيء. المهم هو غيصيفطكم في عنده نيشان، كدير واحد الفلتر وكتعاود اعاده استعمال المياه. هذه النقطه. والنصيحه الذهبيه الثانيه، وانا كنشوف بزاف ديال اصحاب لافاج شنو كيستعملوا غير الماء، وكيستعملوا الشامبوان، وكيستعملوا الاسبيراتور. هادشي اللي عندهم 3 البياسات اللي كيخدموا. خاصهم يزيدوا يتطوروا. خاصكم بحال تجيبوا بحال ديك الشامبوان ديال غسل العجلات ديال السيارات، بحال ديال غسل المحرك. كاين شي برودويات ديال غسل المحرك. خاصكم نتوما تزيدوا تبتكروا، ماشي تكون هذاك الشيء تقليدي عندكم. عشان في المغرب كامل ما كاينش شي واحد قليل اللي كتلقى داير شي عصري، كل اكثريه تقليدي. المهم خاصكم تطوروا، ماشي غير تبقى تسنى انت جالس في المحل كتسنى الطوموبيله تجي عندك. لا، خاصكم نتوما فهمتي تبتكروا شي حاجه، بحال ديروا شي اعلانات، ديروا وسائل باش تجلبوا بها الكليان، فهمتي؟ باش تبقاو غير جالسين في المحل وكتسناو تيجيو الطوموبيلات. راه ما يمكنش تكون انت جالس ويجي. انت كنتي قاعد في المثلا نقولوا شي محل عندك شويه ما باينش، انت خاصك تتحرك باش تقلب على الكليان. المهم هذه النصيحه الثانيه. والنصيحه الثالثه خوتي هي خاصكم المحل يكون ديما عندكم نظيف. المهم الا فت شي نقطه ما قلتهاش ولا شي حاجه غير كتبوها لنا في التعليقات ان شاء الله، وغنجاوبكم عليها بسهوله وببساطه ان شاء الله.